تلمسنيش. أيتن؟ أيتن؟ أنت لسه فاكر إنك ليك بنت اسمها أيتن؟ أنت تعرفني؟ تعرف عني إيه؟ أنا بنت مامي. مامي هي اللي كانت معايا طول الوقت. مامي هي اللي كانت بتحس بيا وبتفهمني من غير حتى ما أتكلم. كانت هي أمي وأختي وصاحبتي وأبويا. أنت ما كنتش موجود. أنت عمرك ما كنت موجود. وفي عز الوقت اللي كنت محتاجاك تكون موجود فيه جنبي عشان تعوضنا لغياب أمي ما لقيتكش. أنت أب أنت؟ أنا ماليش أب. أنا عمري ما حسيت إن ليا أب. وأنت انسى إنك ليك بنت. لا أنت أبويا ولا أنا بنتك. فاهم؟ قبل ولادتك بكام يوم ماما حست إنك مش بتتحركي جوه بطنها. كلمنا الدكتور كان في المستشفى وقال إن إحنا لازم نعدي عليه عشان يكشف على ماما ونطمن. النبض بتاعك كان ضعيف جدا والدكتور قال لازم نعمل العملية دلوقتي حالا لأن كل دقيقة كانت بتمر كان فيها خطر على حياتك. في وقت العمليات كنت معاكم واقف جنب الدكتور لاني اصريت ساعتها ان اكون مع ماما وهي بتولدك. شفتك وانتي بتتولدي. لما اتولدتي ما صرختيش. الدكتور قعد يهز فيكي جامد ويخبطك على كل حته في جسمك لكن برضه ما صرختيش. جري بيكي وانا معاه على اوضه وجاب كده زي انبوبه وبتطلع هواء واكسجين وقعد يحركها حوالين كل حته في وشك. بعد شويه صرختي. حسيت ان انا اللي بتولد مش انتي. احساس مفيش اي كلمه في اي لغه تقدر توصفها او تعبر عنه. أول واحد شافك وأنتي بتخرجي للحياة قبل ماما وقبل أي حد. أول واحد سمع صوتك. أول واحد لمسك وخدك في حضنه. إذا كنت أنتي بتقولي إنك مالكيش أب فأنا ليا بنت وهعمل كل اللي أقدر عليه علشان ما تضيعش منه. لأن ببساطة مفيش حد في الدنيا غيرها دلوقتي. انتي النفس اللي انا بتنفسه ايتم. سامحيني. بعدت عنك لكن والله كان غصب عني. انا اسف. عمري ما هبعد عنك تاني بعد كده. بوبي جدو عايز يسافر اسبانيا وعايزنا نسافر معاه.